السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. غادي نشوفو إن شاء الله لو برانسيب دو لا بارتي دوبل. في هاد لا فيديو إن شاء الله غادي نديرو أول خطوة لي زيكريتور كونطابل. غادي نشوفو كومون سا مارش إي أ كوا سا كوريسبون. إذا بسم الله على بركة الله. دونك أولا قبل كل شيء خصنا نعرفو أنه في لا كونطابيليتي ملي كنبغي ندير لا ترانسفورماسيون ديال لي زانفورماسيون اولا لي ترانزاكسيون financières اللي كدير l'entreprise, je dois utiliser une codification comptable. Pourquoi? باش نسجل l'histoire ديال les opérations كامل اللي دارتهم l'entreprise à certaines dates. Par exemple, lorsque l'entreprise traite les opérations مع les fournisseurs, اش كدير؟ هنا كتسجل les factures dans un journal. Lorsque je parle des factures d'achat, je vais utiliser code journal achat. À l'intérieur de ce journal, كنسجل les opérations d'achat. Donc هنا كيدخل هذا le principe وكيقول لنا هذا le journal اللي غادي تسجل فيه هاد les opérations خصو يكون équilibré. Ça veut dire les comptes اللي في الديبي خصهم يكونوا كيساويو لي كونت اللي في الكريدي. Alors قبل ما ندير aucune écriture, je vais poser les questions suivantes. J'achète quoi et à qui? ملي كنقول j'achète quoi غادي نستعمل un compte. وملي كنقول à qui je vais utiliser un autre compte. يعني واحد لو كونت غادي نديرو في الديبي et l'autre compte غادي نديرو في الكريدي باش يكون عندي جورنال équilibré. ونحترم لو برانسيب دو لا بارتي دوبل. دونك غادي نشوف واحد بتيت اكزامبل باش نزيدو نفهمو كتر. Voilà, j'ai décidé d'acheter une marchandise de 10 000 dirhams. Donc هنا je vais poser la question j'achète quoi? J'achète la marchandise. Et à qui? Chez le fournisseur. Donc هنا غادي نمشي enregistrer هاد l'opération في الجورنال ديالي. journal achat. دونك فوالا هذا هو الجورنال كما كتشوفوا. هاد لا كولون الاولى كندير لو نيميرو دو كونت، عندي هنا لا دات، لي بيلي ندير فيها لا ناتور ديال لوبيراسيون و نيميرو ديال لا بيس، وعندي لا ليتر دي سينيفي ديبي، وهاد لا ليتر سي سينيفي كريدي. لو جورنال كيتكون على الاقل دو كونت، يقدر يكون 3 يقدروا يكونوا 4 يقدروا يكونوا 5 او اكثر. وفي الاخر ملي نسالي لونجسترومون ديال لوبيراسيون ديالي خص يكون توتال ديبي كيساوي توتال كريدي. دونك في هاد ليكزومبل اللي عندي achat de marchandises. L'achat de marchandises, c'est quelque chose qui va avoir un impact direct sur la réalisation du chiffre d'affaires. Donc les comptes هادو ça fait partie de la classe 6. Donc les comptes de la classe 6 راه ديما كنلقاوهم في الديبي، يعني ce sont des comptes débiteurs الا بعض الاستثناءات. ça veut dire انهم كيتزادوا في الديبي وكينقصوا في الكريدي. اذا كما كتشوفوا في هاد لا فلاش، يعني شي حاجه ملي كتدخل كنديروها في الديبي، شي حاجه ملي كتخرج كنديروها في الكريدي. دونك هاد لا مارشانديز دخلات ومشات للستوك، دونك دخلات كنديروها في الديبي، كنعطيوها لو كود ديالها نيميرو دو كونت 6111 اللي بلي كنديرو achat de marchandise ونديرو حتى النمره ديال لا بيس، وفي الديبي كنديرو المونطون. دونك حتى لهنا الجورنال ديالي مازال ما مقادش، مازال ما تاكيليبرا. دونك انا يلاه جاوبت على لا كيسيون الاولى j'achète quoi. دونك j'achète la marchandise. La deuxième question à qui? Chez le fournisseur. وكما كنعرفو كما شفنا قبل le fournisseur c'est un compte du passif circulant، يعني هادوك ce sont des dettes. Ça fait partie de la classe numéro 4 passif circulant. دونك كنمشيو للبلان كونطابل ديالنا وكنمشيو لا كلاس 4 وكنجبدو لو نيميرو دو كونت دو فورنيسور. اذا كما كتشوفوا فورنيسور 4411 كنديرو في لي بيلي فورنيسور وكنديرو المونطون في الكريدي 10000 درهم.
باش كومسا كيكون عندي الجورنال ايكيليبري. اذا اللي خصكم تعرفوا ان هذا الجورنال كيخصو يكون ديما ايكيليبري، جامي يكون ديزيكيليبري. ثانيا لي كونط ديال لاكتيف دو بيلون ديما كنديرهم في الجورنال في الديبي، et les éléments du passif du bilan ديما كنديروهم في le crédit. Et chaque élément ou chaque opération عندها le numéro de compte ديالها في le plan comptable. Les comptes de la classe 6 ديما كنديروهم في الديبي sauf إلا درنا un retour de marchandise أو درنا annulation d'une opération أو في الحالة إلا كان عندنا شي غابي غوميز، هنا كنديرو هاد لي كونط في الكريدي. Et la même chose pour les comptes de la classe 7. Les comptes de la classe 7, ce sont des comptes créditeurs. Sauf il y a la même chose, un retour de marchandise, ou une annulation d'une opération, ou la remise. Les comptes de la classe 7 كنديروهم في الديبي. إذا إخواني أخواتي نكون وصلنا على نهاية الفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحصة. موعدنا في البروشين فيديو إن شاء الله. ما تنسوش تدعمونا لتقديم المزيد إن شاء الله، وإلى اللقاء.